الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى، فإنكم إليه راجعون وبين يديه موقوفون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد أيها المسلمون، يقول الله تعالى في محكم آياته: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. وروى الإمام البخاري في صحيحه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم الجلوس بالطرقات. فقال: يا رسول الله، ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها؟ فقال: إذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقا. قال: وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال: غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. وفي البخاري أنه صلى الله عليه وسلم قال: فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره تكفرها الصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لأن الرجل متعلق بهم. ومن فرض الحب والتعلق قد يفرط في القيام بحقوقهم وتأديبهم وتعليمهم، وقد يشغله ذلك عن القيام ببعض الواجبات التي عليه. وروى الترمذي في سننه بسند حسن عن حذيفة بن اليمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيدي لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر، أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. إخوة الإسلام، المعروف هو اسم جامع لكل ما عرف من طاعة الله والتقرب إليه والإحسان إلى الناس، وكل ما نذب إليه الشرع ونهى عنه من المحسنات والمقبحات. والمنكر هو كل ما قبحه الشرع وحرمه وكرهه، وقيل كل قول وفعل وقصد قبحه الشارع ونهى عنه. وقد اتفق العلماء الأمة على القول بوجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فيما أثر عنهم من الأقوال، مستدلين على ذلك بالكتاب والسنة. أيها المسلمون، إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أجل الأعمال وأشرفها، لما فيها من المزايا العديدة والفضائل الحميدة، ولما فيه من الخير العظيم للفرد والمجتمع. ومن فضائل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سبب في الخيرية، فقد جعل الله سبحانه وتعالى هذه الأمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس، وذكر من أسباب هذه الخيرية أنهم يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، كما في قوله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه: كنتم خير أمة أخرجت للناس، قال: خير الناس للناس
تأتون بهم في السلاسل في أعناقهم حتى يدخلوا في الإسلام. فمن اتصف من هذه الأمة بهذه الصفات دخل معهم في هذا الثناء عليهم والمدح كما قال قتادة. ومن لم يتصف بذلك أشبه أهل الكتاب الذي ذمهم الله بقوله تعالى: كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. ومما يؤكد أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر سبب للخيرية ما رواه إمام أحمد عن درة بنت أبي لهب قال قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم بنت أبي لهب قال رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر فقال: يا رسول الله، أي الناس خير؟ فقال عليه السلام: خير الناس أتقاهم وأمرهم بالمعروف وأنهاهم عن المنكر وأوصلهم للرحم. وكما أن هذا الفضل لهذه الأمة على سائر الأمم فهو أيضا فضل يتفاضل به أفراد هذه الأمة بعضهم على بعض. فمن قام منهم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر فهو أفضل من غيره، وهو خير الناس للناس. ومن كان منهم أكثر بذلا في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وأكثر تضحية فلا شك أنه أفضل ممن هو دونه.